شي المسائل ديالو هنايا، وغادي نخرج دابا البنات. يلا المهم الا كانت شي حاجة غادي نصورها لكم معايا. نهز صاكي، درت ليه سميتو، درت غير هذا ال sac هذا ديالي هذا، حيت ما بغيتش نهز ليه صاكو عاد كبير هو يزيد يتقلني، راه متقله. نهز ليه السكاته ديالو صافي. غادي نخرج باش غادي، لكن نكون نسيت غير شي حاجة حيت غادي نمشي غير على رجليا، راجلي ما كاينش خدام. ايوا غادي نمشي، يلا بسم الله توكلوا على الله. صافي وصافي الغزالات ديالي. هنا جيت للسبيطار، بقيت شاده شحال service صراحة لقيتو عامر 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 بزاف، وبقيت شاده النوبة ديالي حتى لحقاتني النوبة. وهنا راني دخلت غالي عند الفرمليه اللي غادي تجلب ليه مسكين، عرفتي اصعب احساس وحق الله، مسكين صغيور كتشوفيه عرفتي ثلاثة ديال الشوكات اللي دقات ليه مسكين، جوج في هاد الفخيد وحده في هاد الفخيد، وشرباتو هذاك الفيتامينات عرفتي مسكين. وعرفتي شحال بكا، راني غير حيدت الصوت هنايا، عرفتي بكا مسكين وبقى فيا وحق الله العظيم. شوف انا كندور وجهي ما قديتش نشوف شكون البنات اللي بحالي، راه ما نقدرش نشوف ولدي بحال هكا كيدق الشوكة ولا عرفتي ما نقدرش. صافي هنا راه كنغمض عينيا، راه فاش كتجي تدق ليا الشوكة صافي كنسد انا عينيا كنغمضهم، كنقول لها صافي ساليتي. كتقول لي سي باقي ما ساليت باقي. الله يسامحنا بحق الوالدين البنات وحق الله العظيم، راه انا اللي في بلاصتو اللي دقيت الشوكة، راه ماشي هي، ماشي هو. كتقول قالتها لي الفرمليه، قالت لي راه انت اللي جلبتي، راه ماشي هو. قالت لي هاد الحالة اللي دايرة راه اكثر ما هوايا بكى. ايوا البنات والله القسم، الله يسمحنا بحق الوالدين، الله يسمحنا بحق الوالدين عرفتي. والام كثر كاع كيجيك واحد الاحساس في الشكل، كتقولي غادي يبكي غادي يتقصح، وفعلا البنات تقصح بزاف مسكين. طلعت ليه السخانه ديك الليلة ما نعستش معاه، طلعت ليه الحرارة بزاف، واخا درت ليه الدواء واخا عرفتي. كل مرة كنت كنعبر ليه بالميزان الحرارة، كل مرة كنلقى مسكين 38 39 فاصلة بحال هكا، فاصلة 6 فاصلة 9 عرفتي مسكين. طلعت ليه الحرارة ديال بصح. ايوا وليني راه ما عندنا ما غادي نديرو، الجلبه راه ضروري منها، راه مزيانه ليهم الجلبه، راه مزيانه ليهم الجلبه، يعني ضروري يعني شي حاجة اللي كاينه ضروري، يعني راه ما الا مزيانه ليهم. ايوا صافي هنا غادي ندوز النيت، غادي ندخل لبيم، حيت بيم حدا السبيطار. كنت كنقلب على واحد شي حاجة ساعة ما لقيت فيه والو، لقيت فيه غير داك ال pièces اللي بقاو كل جمعه كتبقى حاجة، كل جمعه كتبقى حاجة. وصافي واللي جيت في حالتي ما عجبتني حتى شي حاجة. وصافي الغزالات ديالي هنا تيكون دخلت لبيم، حيت بيم حدا تقريبا حدا السبيطار، الباب في الباب. دخلت كنقلب على واحد القراعي زوينين، راني كنت ديما كنشوفهم في بيم، والنهار اللي كنت بغيت نمشي عواله باش غادي نشريهم ما لقيتهمش، وراهم فيهم البيضين وفيهم الكحلين. كنت باغا البيضين، الساعة ما لقيت لا بيضين لا كحلين، ما كاينينش. قالت لي هذه شي جوج سيمانات، قالت لي ما جبناهم. وصافي ضربت دويره هنايا الساعة، هاد الكاسرونات وهاد القوامل شحال هادي وهما كاينين. هاد البانيونات هادو زوينين البنات، اللي بغات تشريهم راه صدقوا زوينين، يعني.